هلو ماين شولر. النهاردة معادنا مع التقييم الأسبوعي والأسبوع الثاني عشر. يلا بينا نبدأ. السؤال الأول: Alltagssituationen wähle die zwei richtigen Antworten aus. Nummer 1 بيقول لي Gitarre spielen und singen. Wann sagst du das؟ امتى الواحد بيقول كده؟ طبعا دي كلها عبارة عن قدرات، يبقى القدرات دهيت دي إجابة. يبقى نمر ب اللي هي jemand fragt، شخص ما بيسألك was kannst du machen، تقدري تعملي ايه. ونمر سي du sprichst über deine Fähigkeiten، بتكلمي على القدراتك. طيب نمرة 2 dein Freund fragt dich، صديقك بيسألك nach den Fähigkeiten، بيسألك على قدراتك. was sagst du؟ يبقى قدراتي، يبقى على طول اختار اللي فيها verb können اللي هي نمر A ونمر D. نمر A ich kann sehr gut schwimmen، ونمر D اللي هي Deutsch und Englisch sprechen. السؤال الثاني جراماتيك wähle die richtige Antwort aus، اختار الإجابة الصحيحة. منار نقط دو تانسن ناين. طبعا هنا الاختيارات عبارة عن تصريف فيرب كونن، هنا هصرفه مع دو يبقى كانست. نمرة 2 تيمو und كارل نقط زير جود جونجليرين. هنا هختار مين؟ هنا تيمو وكارل يبقى جمع، يبقى تصريف الفيرب مع زي الجمع يبقى كونن. Tschüss.